السلام عليكم. معكم مصطفى من السويد. اليوم في عنا الحالة الثالثة من التمديدات الكهربائية المنزلية، وهي عبارة عن إنارة لمبة من خلال 3 مفاتيح أو 3 نقاط مختلفة. بمعنى آخر بدنا ننتقل إلى الحالة هي من الحالة العملية. في عنا هون 3 نقاط، جهاز إنارة، والتيبات الواصلة بيناتهم. مثل ما تعودنا لازم أول شيء نقوم بعمل المخطط الرئيسي أو الأساسي. في عنا هون الكهرباء الأساسية الواصلة لخط الفاز وخط الحماية الأرضية وخط البارد، المفتاح الأول، المفتاح الثاني والمفتاح الثالث الواصل بيناتهم، أو القلاب اللي بده يقلب بين الخطين، إضافة إلى جهاز الإنارة، أو القلاب عفوا بده يقلب بين المفتاحين. التمديدات الأساسية ما بتختلف عن في حال مفتاحين، من A إلى D، من O إلى H، أو من O إلى هو، ومن جي إلى سي، من جي إلى سي، وخط الحماية الأرضي من بي إلى بي. بيبقى عنا الوصل بين 3 مفاتيح، من إي إلى، ومن آي إلى إم، الباقي وصل عادي من إف إلى إي أو إلى جي، ومن ال إلى إن. بنشوف هالوصل هذا صحيح أم لا من خلال الضغط على زر تيست. برو إذن الأمور صحيحة. بنتابع للمخطط اللي بعده. المخطط بيعبر عن كيفية تمديد الكهرباء في التيب في الحائط. هون في اللوحة الرئيسية خارج منها 3 خطوط أساسية، خط الفاز وخط البارد وخط الحماية الأرضية. المفتاح الأول في 3 خطوط، خطين واصلين إلى المفتاح الثالث، وخط هو الخط الراجع إلى جهاز الكهرباء أو جهاز اللمبة الموجود عندنا بهالنقطة هون. التيب من هون إلى هون، من النقطة هاي إلى النقطة هاي. قديش العدد بده يكون؟ 6. شو السبب 6؟ في عندي خطوط الكهرباء الرئيسية الأساسية، الفاز والبارد والحماية الأرضية، إضافة إلى 3 خطوط الأساسية اللي حكينا عنها، عفوا 3 خطوط الخارجة من المفتاح، خط الراء الذاهب إلى اللمبة، وخطين الذاهبين إلى المفتاح الثاني. أيضا بما انه في عندي خطين جاي من المفتاح الاول وخطين راح يجوا الى المفتاح الثالث من المفتاح الثاني، اذا في عندي عند المفتاح الثالث في 4 خطوط هن عبارة عن الخطوط الواصلة بين المفتاحين. بلاحظ في حالة 6 خطوط اخترت في بي 20. نحن قلنا بالمرة الماضية انه في بي 16 ما بيتحمل اكثر من 6، هذا خطأ، ما بيتحمل اكثر من 5. في حال بدنا نحط اكثر من 5 خطوط في التيب بدنا ناخذ تيب اخر هو في بي 20. وفي التيب الثاني ايضا في عندي 6 خطوط. الخط الاول هو خط الذاهب من المفتاح الاول او الرسمينا الراجع الى جهاز اللمبة، وخطين عائدين من المفتاح الثاني الى المفتاح الثالث، إضافة إلى الخطوط الرئيسية الأساسية، الفاز والبارد والحماية الأرضية. التيب من اللمبة إلى المفتاح الثاني في عنا خطين رايحين إلى المفتاح، و3 خطوط الأساسية صار عندي في 5 خطوط، خطين ذاهبين إلى المفتاح، وخط الفاز والبارد والحماية الأرضية. الخطوط الذاهبة إلى المآخذ دائما 3 ما بتتغير، خط الفاز والبارد والحماية الأرضية. بنشوف هالشغل هذا صح أم خطأ. برو إذن الشغل تمام.
ننتقل للمخطط العملي ومنتابع شغلنا عمليا بالتيب. إذا هي الحالة العملية اللي بدنا نشتغل فيها، بندخل للمختبر ونشوف كيف بدنا نمدد هالأمور هذه. إذا هي عنا المختبر بيوضح لي كل أجزاء الدارة الأساسية اللي بدنا نمدد فيها أشرطة الكهرباء. في عنا جهاز اللمبة عم بيرنا عنه بالدوسة A. في عنا التيب الواصل من جهاز اللمبة إلى المفتاح B، وتيب واصل من اللمبة إلى المفتاح F سميناه المفتاح الثالث، والتيب الواصل إلى المفتاح D سميناه المفتاح الثاني أو الدوسة D، إضافة إلى مأخذين موجودين C و E. إذا دخلنا إلى الدوسة A وشفنا شو فيها، إذا الدوسة إذا فتحناها لاحظ في عنا الخطوط الأساسية الثلاثة واصلة إلى الدوسة A. كيف بدي مدد الخطوط إلى التيب D و B و F؟ B للمفتاح B، و D للمفتاح D، و F للمفتاح الثالث اللي حكينا عنه. وهي عنا هون جهاز الإنارة. أول شيء لازم نعرف شو بدنا نمدد خطوط. بالذهاب إلى التيب الواصل إلى الدوسة B رح نمرر بالتيب هاد 6 خطوط. ما ننسى ناخد الفي بي 20 لأن أكثر من 5 خطوط. عنا الخط الأول هو خط الفاز لونه بني، وخط البارد لونه أزرق، وخط الحماية الأرضي لونه أخضر مع أصفر، وفي عنا خطين الواصلين بين المفتاحين أو واصلين إلى المفتاح الثالث. رح ناخد اثنيناتهم أبيض لنعرف إنه هدول الخطين واصلين إلى من مفتاح واحد إلى المفتاح الثالث. والخط العائد إلى جهاز الإنارة راح ناخد لونه رمادي. نذهب إلى الدوسة B، ناخد التيب الواصل إلى الدوسة C أو المآخذ، بنمدد فيها 3 خطوط الرئيسية فقط، ما بتحتاج أكثر من ذلك. هو الفاز بني، والبارد أزرق، والحماية الأرضية أصفر مخضر. ونشوف الدوسة C فينا نوصله مباشرة نرتاح منها. في عنا الأخضر أو اللي هو الحماية الأرضية، وفي عنا الفاز اللي هو قلنا عنه، والبارد لونه أزرق. طبعا لما بيعطيني هالأضواء هذه بعبر على إنه ما في وصل حقيقي واصل، أو بمعنى آخر إنه الدائرة غير مكتملة وفي شيء خطأ. هلا نحن ما خلصنا أكيد، لذلك بنتابع. نذهب إلى الدوسة B، وصلنا إلى ننتقل إلى الدوسة A، عفوا إلى المفتاح B. إذا كيف نمدد في المفتاح B أو في الدوسة B؟ في عنا مشان ما ننسى مباشرة الخط العائد إلى جهاز الإنارة ناخده من المفتاح أو من محل الفاز اللي هو L، وعنا الخطين الراجعين إلى المفتاح الثالث اخترنا لونهم أبيض، وفي عنا المفتاح أو الواصل إلى المأخذ تحت بالدوسة C نمدد الخطوط الرئيسية الأساسية. ننتقل للدوسة A. صار عنا الخطوط الواصلة من الدوسة B. نفس الحكي بدنا ناخد من الدوسة D. الدوسة دي ليست 5 خطوط، ليست 6 خطوط، وإنما فقط 5، لأن ما عندي خط راجع إلى جهاز الإنارة. جهاز الإنارة آخذ البارد مباشرة من الخط الأساسي، لذلك في عنا الفاز بني، والبارد أزرق، والحماية الأرضي أخضر مع أصفر، إضافة إلى خطي العودة راح ناخدهم
أسود هون، اثنيناتهم أسود حتى نميز بيناتهم. ننتقل للدوسة دي ومنشوف لحتى نتابع شغلنا فينا ندخل إلى الدوسة إي الواصلة إلى المآخذ ومباشرة نحدد الخطوط الرئيسية اللي إلها. هي عبارة عن فاز، بارد، وحماية أرضية، وفينا نوصله مباشرة بدون أي مشاكل. فاز، حماية أرضية، وهي البارد. نرجع للدوسة دي، إلى الدوسة دي ونشوف الخطوط كيف بدنا نوصلها. في عنا الفاز واصل إلى المفتاح، وفي عنا البارد واصل إلى المآخذ والحماية الأرضية، والفاز أيضا أخذ من المفتاح، إضافة إلى خطين الراجعين إلى المفتاح الثالث. ننتقل إلى الدوسة A. منشوف كلهم صاروا الخطوط متجمعة في الدوسة A، ما بقي إلا الوصل، ولكن لازم كفي التمديدات في التيب إلى الواصل إلى الدوسة F. عدد التمديدات هن 4، هن الخطوط فقط العائدة من المفتاحين. شو هن الخطوط؟ عبارة عن 2 أبيض و2 أسود، وهن 2 أربعتهم هي خطوط عودة وليست لا فاز ولا بارد ولا حماية أرضية. تم الأمر. بنروح للدوسة F، بنفتح الدوسة F وبنوصل 2 أبيض و2 أسود. نرجع للدوسة A. إذا الخطوط صارت جاهزة. اثنين أسود منشان ما نضيع أبدا، فورا بنوصل، واثنين أبيض ما بيحتاجوا لأي شيء، مباشرة وصل عادي. بيبقى عنا الوصل الرئيسي. رح نستعين بمساعدات، رح ناخذ 3 مساعدات لأن في عنا عدة نقاط للوصل. الخط العائد إلى جهاز الإنارة مكان الفاز اللي هو قلنا عنه الرمادي، وصلناه مباشرة ما بيحتاج لأي شيء. في عنا الخط البارد يحتاج ل3 نقاط، لذلك هاي الخط البارد الأزرق، وهاي خط البارد الأزرق، وهي خط البارد الأزرق. في عنا خطوط الفاز،
خط 2 الرئيسي وخط الذاهب إلى المفتاح B. في عنا خطوط الحماية الأرضية اللي حكينا عنها، عندي 4 خطوط بدي أوصل بيناتهم أو 4 نقاط إضافة للخط الواصل إلى جهاز الإنارة. إذا كان شغلنا صح من خلال الضغط على زر تيست الموجود هون تمت الإنارة. إذا الحمد لله تمت الإنارة، وبذلك بيكون كل التوصيلات صارت سليمة. بهالطريقة هاي بيكون خلصنا حالة إدارة جهاز إنارة من خلال 3 نقاط مختلفة. بتمنى أنكم تكونوا استفدتوا معنا اليوم. بإذن الله بالحلقة القادمة أو بالمرة القادمة راح نعمل إنارة جهازين إنارة من خلال مفتاحين. إلى اللقاء.